السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا قبل ما ابدا المقطع بس حبيت انوه شيء بسيط. ردت مساعدتكم بنشر هذه القناة اللي قدامكم الثانيه. هاي القناة الثانية فقط لمقاطع التحشيش بدون العاب، فحنزل المقاطع اللي حنزلها بقناتي مال التحشيش اللي هي فيديوهات راح تنزل ايضا في هاي القناه، لكن هاي القناة حينزل فيها فقط مقاطع التحشيش التمثيليه. فاذا عجبتكم يا ريت تسوون subscribe، واللي ما يحب الالعاب يقدر يشترك بيها، واذا انتم ايضا تقدرون تشتركون بيها وتزيدوا لي عدد ال subscribe اكون ممنون، وشكرا لكم. يعني ما اطول عليكم، خلينا نبدا المقطع. يعني يا الله والقالب وكيمون، بس انا صوت ضوجتها لما ماشي طلعت من 6 الصبح، قلت لها كوبو كيمون جوا الفراش، انا ضوجتها صحيح. ما شنو كوبو كيمون بهالبيت؟ خراب انه بهذا البيت صاير جوا ذي بالغرفة اللي جوا. هذا شو هسه راح اقول له؟ اقول له كوبوكيمون ببيتكم سيقتلني، 6 الصبح جاي اكيد راح يقتلني. رب لك هذا بوكيمون مو موجود، كلش نادر. ادق الباب. ما ادري ايش هذا. جاي جاي. السلام عليكم عمي. وعليكم السلام. تفضل حبيبي. بس اريد الشغلة والله الله يخليك عمي، والله محتاجها كلش ضروري. قول لي ايش محتاج حبيبي؟ تريد فلوس؟ لا عمي ما محتاج فلوس، بس محتاج غير شغله كلش ضرورية. محتاج مي ابني، تريد تشرب؟ لا عمي ما اريد مي، رحم الله والديك، بس ردت بوكيمون جو والله الله يرضى عليك. بوكيمون يا اجيب لك. شنو؟ اقصد عمي بوكيمون والله الله يخليك كلش محتاجه ضروري. والله ما تستحد على روحك، جاي الساعة 6 الصبح والناس نايمة وتدور بوكيمون. عمي والله العظيم ضروري، الله يخليك لا تصير مثل مطردة 6 الصبح، الله يخليك. زين انت تدري هالغرفة تواليت اصلا؟ عمي يجوز الميكروفون محصور مو بعيدة يعني، ودخلت تواليت يمكم، الله يخليك محتاجه كلش. تريد بوكيمون؟ اي والله عمي كلش رايده. هي تدلل، اسجل لك بوكيمون من جوا بشده يعجبك. عندك بوكيمون ثاني عمي؟ اصبر اسجل لك والله بشرفك عمي، اعطيني اياه، جيب لي الله يخليك. اصبر لي اسجل. جبت لك بوكيمون بشده. وين البوكيمون؟ طول البوكيمون 46. والله عمي طول 46، شنو هذا طول 46؟ ما ادري بي. اي هذا نادر انت ما تدري بي. لا عمي ما ادري ما ادري، قول. يسمونه نعال ابو الاصبع. لا عمي الله يخليك، تعال نعال ابوك لا ابوك. لا عمي الله يخليك بعد ما اسوي كلب ابن الكلب. والله جايني شنو؟ اريد بوكيمون 6 الصبح المعفن. الناس طالعه على شغلها، الناس 6 الصبح تطلع تشتغل، انت تدور لي بوكيمون؟ طلع بس على نفسك. تبسز ايش كبرش قد يدور بوكيمونات 6 الصبح؟ والله شنو؟ اكو بوكيمون بالتواليت ما يستحي. هذا البوكيمون مات يعني. انا يجي بيتي يعني مالتي قداش بساطي. بوكيمون مات هذا البوكيمون. انا نزل. الله هاي واقف على التواليت. خرب انه وقعت التليفون بالماء. الله يوفقك شاورني.